أنا من محافظة حلب الشهباء، أنا هون بحمص. أنا جاي أدافع عن أهلي وأخواتي، عن كل مواطن شريف ومخلص بالوطن. الشعب السوري شعب كله إن شاء الله أخواتنا، وراح يكون ويتم أخونا بالسلاح وبالدم وبالمال وبالأرض. أنا من درعا وهلا موجود بحمص لدافع عن أهل حمص، مثل ما أهلي بدرعا وأهل حمص أهلنا، وإن شاء الله منصورين بإذن الله. أنا من ريف الشام، مهمتي هون أنا بحمص، مهمتي أحمي المواطنين وبعيد الأمن والأمان لسوريا الحبيبة، وإن شاء الله يرجع الخير لسوريا مثل ما كان. نحن مهمتنا إنه نساعد هالشعب عشان يرجع بيوته، يرجع ترجع بلدنا بخير وسلامة. من محافظة الحسكة أنا، وأنا هون هلا حاليا بمحافظة حمص، جايين عم ندافع عن أهلنا وشعبنا، شعبنا الحبيب، شعبنا السوري، تحت ظل سيادة الرئيس، وإن شاء الله ترجع الأمور بخير مثل ما كانت وعن قريب إن شاء الله. أنا من حما، موجود بحمص هون مشان نعيد الأمن والأمان والاستقرار لسوريا الأسد ولأهالينا بحمص وتحت ظل سيدنا الرئيس السيد الدكتور بشار حافظ الأسد. طبعا نحن هون موجودين لمكافحة الإرهاب، وبإذن الله بدنا نتحرون هنون واللي ما يدعمهم بالأموال والسلاح، وراح نكون نحن المنصورين بإذن الله. أنا من مدينة حلب، وأنا جندي بالجيش العربي السوري، وحاليا عم نقوم بمهمة بمدينة حمص حتى تستعيد الأمن والاستقرار للآخر، وإن شاء الله عقبال عند كافة محافظات السورية ترجع تستعيد الأمن والاستقرار وجميع المواطنين السوريين الشرفاء. ونحن هون حتى ندافع عن بلدنا الأم سوريا، من أي شخص بيمد إيده عليها أو بيمس بسوء. أنا من مدينة دمشق، من حي الصالحية، وموجود هون للدفاع عن أهالي حمص مثل ما في عساكر بيدافعوا عن أهلي بمدينة الشام وأريافها، وإن شاء الله نكون عند حسن ظن الجميع. أنا من ريف حلب، نحن الجيش العربي السوري، احنا هون جايين دفاعا عن المواطنين ودفاعا عن الوطن كله. وروح الأضاحي رقيب عتيد، فمنا الوليد ومنا الرشيد، فلم لا نتوب ولم لا نشيد.